شباب بعد اذنك يا اخي هذول حيل ببعضهم حيل ببعضهم شباب اللي بحب الله يرجع الزين كلنا راجعين طلعنا يا اولاد طلعوا ورا الملعب يا شباب البي يا شباب ان شاء الله يرجع ورا يا شباب تعالوا ورا ورا كشف مو فوق ايدك زدتوها لبعيد لبعيد وكل الله وكل هاتوا خالد عطيه خالد وين يسحبوها شباب رجعوا فوق يا شباب محمد رسول الله الله يا شباب الله اكبر شوي موسى جوت لك بعد خليك بعد علي راسه لفوق خليك بعد راسه لفوق يا شباب وينك شباب استخدم الناس شويه شوي يا موسى شوي يا شباب ليش عم تصيحوا واحد الله خلص يا شباب اللي يحب الله يوحد الله لا اله الا الله كان بين الطرفين شوي لا يشد يا شباب شوي يا شباب من والله شاف صلينا على النبي صلي شوي ايدك شيل العمود ما يطلع العمود يتجوزها اجره تحت العمود موسى اجره تحت العمود شيل العمود لا تقال جرى هاي جويدك شيلها هاي يا شباب يا شباب شيل شوي يا شباب ان شاء الله ارجع شيلها بس يا شباب قول عليه اهو شوي من عندك عشان ما تمشي ارجع صل على النبي يا شيخ تعال يا شيخ شيلوا شيلوا هاي لا تقع هاي لا تخافوا يا رب بس صل على النبي بس ادعوا للولد يا شباب العمود اللهم صل على النبي اللهم صل على حبيبنا محمد صل على وين الغزوه وين بس العمود انكش العمود من ورا لا انكش العمود من ورا
رجل تحت العمود اعطينا غسل اعطيني لا شاحن يشتغل واحد يشتغل موسى بيدك من ورا من ورا سند للشاب سند صغير سند صغير عيفوه لحاله يشتغل عملك شيخ عيفوه عملك بس عملك شو ايش على بالك عملك بس رجعوا له عملك شيخ عملك يا خيوط مية يا شباب بس طلعت مي الواحد بس جباري والله جباري غسل وجهه غسل وجهه بس واحد يمسح له وجهه ماسح يا رب الله اكبر الناس ترفع ارفعها اسحبها من هنا انت موسى شوي ها شوي اسحبها ارفعوها واحد مسوي 10 موسى على مالك ايه شوي يا ابو شوي يا رب صلى على الله الله اكبر يلا معلش خلاص ايوه خلص اجراء الثانيه ثواني بس التعليق يرحمنا شباب بس وين المي؟ جندل السوداء هذا بس على قد ندي لك اياها مي لا اعطينا مي فيها تراب ابن عمي شيل اجراك ونظف ابن عمي شيل اجراك شيل بس شوي يا ابن عمي هذا الحاله بس نبدا واحد بس ثواني شيل الحجره موسى شيل الحجره هاي شيلها يا شباب والله بس عدوا شوي وصلوا على النبي ايوه شيلوا من ورا شوي يا شباب شوي ما بده بس اسحب من الحجره هاي شيخ لا الصفرة درجه هذا الدرج على الاجره يا شباب